شكم اخباركم؟ ان شاء الله كون زين. راح نلعب لعبة التوكا بوكا. قبل لا نبدأ لا تحطوا لايك واشتراك وتابعوا من النهاية، ادري بيكم هتحبونها. يلا نبدأ. الساعة بيش وبعد وكيت. إذا تريد تكمل نومتك خوش خوش هكمل نومتي. خلي هو يكمل نومته، أنا راح أقعد بنتي دامت تقعد وياي. حبيبتي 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 بنتي بنتي، ها ماما بنتي شو يبين مو نعسانة. ماما نامي مي وقت عمتها مو نعسانة، عمتها مو نعسانة. يلا بنتي خلينا نروح أنا وياك ننزل الطابق أول، نروح نسوي أكل. ماما تسوي أكل، أنا راح أتجمس. يلا حبيبتي يلا تعالي. أوه. تذريني ما تذر أحد. هاي وقعد وياي أبوك، بس هاي قلت روح نام. يلا أنا راح أتشمس، راح أتشمس، هتشمس منا أو منك. خلنا أروح أتشمس هناك. بتتشمس، أنا خليني أسوي ريوق. خلي اليوم أسوي توست. أول توست. خلينا نروح نحميها، نحمي جهد جدا نريد تاوى عمود نحمي توست. أنا راح أجيب خبز ثاني عمود أسوي توست. بنتي تحب همبرجر، عمود أسوي لفة حسوي همبرجر. راح أسويها همبرجر همبرجر همبرجر. استوى تقريبا، نحطه بيدي نحميها، ننتظر تستوي. استوت. يلا خلينا نروح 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 نحط على الميز طعم. أنا ما مشتهية أكل أي شي، بس هم شو ما ياكلوا. راح أشوف شنو أكل. هحب الشوكولاتة، أنا هاكل شوكولاتة مو زين عليه بس عادي. بنتي يلا روح صحي أبوك. يلا حاضر ماما. بابا بابا راح نقعد بابا. بابا بابا بابا، ها استوى أكل؟ يلا استوى ريوك، يلا تعال، يلا يلا يلا. كنت أنتظركم. يلا. Yummy hamburger. نم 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 نم. الله طيب همبرجر، عاشت ايدك ماما. بعافية بنتي. ولو مسويتنا توست. بعافية، الله يعافيكم. خليني انا اكل كيكة، انا مشتهية كيكة. والله حلو. أدا اقول لك شي قبل لا تقول لهم جاي ابوي. اهلا وسهلا، بس ردت اقول لك نروح نطلع ما نتغدى برا، نتغدى بالمطعم، بس هي خربطة، بس اهم شي يجون خطار. يلا يلا يلا، هسه يجي، يلا ننتظره. دق دق دق. اجا ابوي، اجا ابوي. اهلا وسهلا. الو ابني، الو بنتي. هلو، شلونك، اخبارك؟ ان شاء الله زين، ان شاء الله اموركم كلها تمام. والله امورنا كلها تمام. جدو، اجا ابوي. جدو، هلا بنتي، هلا. وزارتنا بركة. اي والله زارتنا بركة. امي وينها؟ امك ما رادت تجي، راحت بالسوق. كان قلتها تجي. ان شاء الله باكر تجي تباتون يمنا. اي والله خوش فكرة، باكر تعالوا باتي يمنا تغدوا ان شاء الله. يلا مش خلينا نروح الطابق الثاني. عندكم طابق ثاني؟ اي والله عندنا طابق ثاني. إيش؟ ابو مو هسه سالفة، هسه يلا خلينا نطب. يلا بنتي. أخضري، أخضري. أهلا وسهلا. خلينا نروح أقعد ماتي. أخضري والله حلوة دوانية. شوفي ذوقي. خلينا أقعد يم. إي شلونك، أخبارك؟ إن شاء الله زين، إن شاء الله أمورك كلها تمام. والله تمام، شكرا على سؤالك. أبوي باشا تعالوا أنت وأمي ناموا يمنا، تباتوا يمنا، نتريق، نتعشى، نتغدى، نسوي كل شي مع بعض. إي والله تعالوا باتوا يمنا باكر انتو. أوكي أقول لأمك بدون ما تقول أمي تعالوا، والله بيتنا كبير ما نقدر ننام بيه كلنا، بيتنا كبير نقدر ننام بينا كله. اي والله بيتنا كلش كبير، عندنا طابق أول، طابق ثاني، حتى بنت تقدر تنام بالهاية عدوانية، انتو ناموا بالغرفة بنتي. لا ما حاجة. وباتي تجيب أمك وتجيب مرتك وتعالوا كل شي أكو. أوكي إن شاء الله باكر أجيكم، أو بعد يوم، يومين، 3 أيام، بعد شهر، سنة. بعد سنة أنت ما يمكن اسم الله إن شاء الله عمرك طويل. إي والله ردت أكو هذا عمرك طويل إن شاء الله. الله يحفظكم. تعالي بنتي. ها جدو مشتاقتك، ليش ما رجعت تجينا؟ والله ليش ما تجونا انتو؟ حتباتوا نمنا بعد ما حاجة اجيكم. وباي، نحبكم. Bye. ان شاء الله حبيتوا الفيديو، لا تنسوا تحطوا like واشتركوا بقناتي. Bye.